أباي أنت جمر. نو أمي أنشي. أبا أنت جمر. أنشي جمر. أباي أنت جمر. أما أنشي. أباي. يعني يدرس عليه. أباي أنت جمر. أما يبجمر الشان. أباي بجمر الشان. يمجمرت إياك إمي. كالته ساتما شو أنا من. مالت من مالت. كالته ساتما شو أنا من. كم فراتنا؟ نسأل إني سنوم ينو. مالت أنتني أطاين إياك؟ أدلو من يعني صاف كتنجي سنو يبطأ. صاف يعني. من مالت نتادي لا من شيء ولا تسفال. ما عندي مسافة نفعل قالنا؟ من اللي صاف بلوني سو. مالت كم فرنا من مسافة؟ من مالت له. هو أنا منك أدلو ماي. عندي أدلو ما تيجي ما تفعل تيجي الفعل ما تلم ليه تادي؟ يعني أكبر أرتون ليت ما الفعل ملو. أباي عندي مسافة تفعل قالنا؟ ما تبقى أتفعل ما لسنين أباي. يعني تيجي أنا توت هتسمسيو. يعني قارن بيجي توت. عندي فويا نقدر كني الله. أي شو هرله؟ أنا أرلم يا توت تيجي أنا. كتوات جمرونه ينتمي يشون. عندنا ساعات سنة تقدر تروزي. أني now it's my fault. ليلا كان أباي مرهنا. كويس.